اللي خصنا نقلبوا. حنا بالنسبة ليا واحد كيجي كيقول لك اصاحبي، لا، باش نكونوا واضحين، حتى حنا وقعنا، انا كنهضر على راسي، وقعت في الخطا، وهذه فرصة باش نقول، باش نعتذر للمسؤولين ديال الوداد والناس الوداد الا كان هذا الشيء بهذا الشكل. علاش كنقولوا خص يكون تواصل؟ الوداد كان خصهم يجاوبوا في البلاصه، mais ما جاوبوش. بالنسبة لنا حكار داك الشيء صحيح، حنا اللي كان خصنا نقلبوا. انا كندوي على راسي، انا كان خصني ندير خدمتي، ماشي غير صافي. انا قلت السي الوزاني عنده الوثائق كذا، راه الامور تقتي به. bien sûr غنثق به، علاش ما نثقش به؟ وثق به. علاش ما نثقش به؟ واحد يجيب الوثائق ويجي البرنامج يقول فلان قال لي وكذا. فبان من خلال هذه الوثائق اللي تعطاو دابا لا علاقة للتوقيع ديال السي نجيب هذا الشيء. كما كنعاود نقول، مازال غادي يعني نهضر مع سي الوزاني ونشوفوا شنو كيقول في هذا الشيء، فهمتي؟ مهله التفكير، مهله للتفكير، واحد لا، ماشي تعطيني مهله، هو كنتكلم عليه هو. اما بالنسبة لي انا كنقول بانني انا وقعت في الخطا من خلال داكشي اللي تقال. دابا مرة اخرى الجمهور، الناس اللي كيتفرجوا. لا، شوف عادل، انا نقول لك واحد القضيه، ما تلومش الناس لان ما عندهمش علاقات باش غادي يتاكدوا. تلومنا حنا كصحفيين، انا نلوم راسي كصحفي مثلا، لانني ما مشيتش من بعد وخديت ديك الوثائق وما عنديش باش غنوصل مثلا لهاد المراسلات ديال الو سي نجيب، فهمتي؟ خويا، واش هذاك التوقيع ولا لا؟ سهل. ماشي سهله. سهل نجيب. شوف فين هاد القاد. علاش نجيب ما تعرفوش؟ على السؤال دابا بغيتي بالعاودي بغيتي تعرف النمرة ما تجيبهاش. السي عادل، راه المشكل في الناس ماشي هو واش غتجيب النمره، واش غيجاوبك وغيهضر معاك ولا لا، راه هذا هو المشكل. وهادشي علاش كان ماشي دابا كنبرر، هذا مشكل كاين باش ما نكذبوش على راسنا، mais هذا ما كيعنيش اننا حيت كاين المشكل نوقعوا حنا في الخطا. انا كندوي دابا على راسي، الصحفيين الاخرين شغلهم هذا، كيقولوا اللي بغاو. انا كندوي على راسي في هذا الموضوع، بان هذا الشيء اللي دار بالنسبة لنا درس باش اننا نمشيو نتحراو اكثر ونطرحوا اسئلة اكثر ونعرفوا اشنو بالضبط اشنو. ونتمنى المسؤولين تا هما، بحال اللي دابا واقع في هذا le cas ديال متولي، دابا كيخرجوا المسؤولين اللي حنا ما درناش. وراه دابا تشوف الوثائق اللي عندي على داكشي ديال متولي لا علاقة بداكشي اللي كيقولوا دابا. هذا ماشي هو موضوعنا، انا عطيت غير مثال، لان المؤسف في هادشي هو قلة ديال التواصل. mais بان انا كنقولها وكنعاودها، كنعتذر لا للمسؤولين ديال الوداد لا لجمهور الوداد، من خلال الوثائق اللي قدامي دابا اللي عطيتيني، بان la signature اللي كاينه هي signature ديال الوداد. سي نجيب بعيد كل بعد، حتى باش تقول راه غي يديروا بحالها ولا كذا، لا علاقه. والمهم حنا دائما كيف قلنا مع الناس، حنا راس المال ديالنا هو الحجه، الدليل والبرهان. و اش غنقول لكم، زعما هاد السيد هذا جا اتهم الوداد، اتهمها واتهامات خطيره، يتحمل المسؤولية ديالو. كنظن الوداد الاجراءات.